تكون سعيدًا فقط عندما تحقق النجاح دون التخلي عن مبادئك. السلام عليكم ومرحبا بكم. واش راكم خياتي، واش راكم صحاباتي؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وانتم تبوا في هذا الفيديو. رجعت لكم فيديو جديد يحكي على شركة ارفيا والحقائق الصادمة اللي اكتشفتها وانا نخدم في هذه الشركة مع ماما. اليوم راح نفضح كامل les coachs المهملين. اليوم راح نحكي لكم على كامل حقيقتهم. ناس مهملين، ناس خلاو الشركة لتحت ما خلاوهاش تطلع، خلاو ناس وحده اخرى تشوف الشركة هذه بطريقة سلبية، تشوفها باللي شركة عيانه، شركة تحطمك، شركة تهدمك. عود ما شركة هذه بالعكس تبني وتطورك وتغيرك من الأسوأ إلى الأفضل. حبيت نقول لكم قبل ما نبدا الفيديو هذا نرحب بكم كامل في قناتي، نقول لكم ان شاء الله يتمنى التواصل بيناتنا، وان شاء الله تكون عجبتكم قناتي. وهذوك الناس اللي راهم يشوفوا مازال ما تفعلوش نقول لكم راكم تراطيو بزاف، فيلا ديروا لنا هذاك الاشتراك وفعلوا زر الجرس، التعليقات مفتوحة لكم، بارطاجي فيديو مع الناس اللي راكم حابين توصلهم هاد الشركة ويغيروا من حياتهم، ولا اذا راهم دايرين فكرة سيئه على الشركة بارطاجي الفيديو باش يدوروا الفكرة تاعهم ويغيروها. نخليكم مع الفيديو فرجه ممتعة. وكتعريف صغير ولمحة بسيطة عن هاد الشركة، حبيت نقول لكم بلي هاد الشركة تونسية 100%. فتحت لنا المجال للعمل في سنة 2021، فتحت أول فرع في الجزائر لهنا في الشراقة بالضبط ولاد فايت، باش نقدروا كامل نغيروا من حياتنا. اول بلاد فتحت فيها هي الجزائر، ومن بعد تيك دارت في سنة 2022 دارت فرع واحد اخر او لا هكا، نعم فرع واحد اخر في الكوت ديفوار، ودوك في الاعوام المقبلة والاشهر المقبلة مقبله على دول واحد اخرى ان شاء الله يا ربي، باش نقدروا نديروا استقطاب اكبر. هذه هي الشركة. واحد النقطة مهمة بزاف، كاين ناس راهم يديروا منشورات استقطاب الفريق عادي، كأي واحد راه يخدم في الشركة هذه يقول لك جبت 800,000 وجيب صاحبك وارواح نسجلوك معنا. انت تروح تقول 800,000 حتغير لي حياتي ولا غير نروح ونسجل فيها. كي يسجلوا فيها واش راح يصرى؟ يسجلك انت ب 800,000 فقط، تلحقك يعني شغل يدير لك دراهمك، تلحقك الطلبيه الاولى اللي ما فيها حتى فايده، parce que من بعد هذيك شغل ما طلعتش في ال grade. كي تدخل هذاك صاحبك اللي جبته معاك تحتك موراك، يعني ما راحش راح يبلوكيك. كي درت 800,000 هذيك تاعو راح تولو في نفس الرتبة، يسمى تولي ما تقدرش تدي عليه دراهم. يزيدوا يجيبوه هما ناس واحد اخرين يسجلوهم معاك نتايا ومع هذاك الناس، وراهم يبلوكيو بعضاهم. يعني واش يصرى؟ واحد ما يدي فايده على الاخر، ما كان حتى فايده. بصح علاه هما راهم يطلعوا؟ parce que نتوما راكم تعطوا لهم 800,000 هذيك وراكم ديروا طلبيات تاعكم وتستناو وقتاش بدا تدخلكم ال prime. بصح نقول لكم بلي راكم غالطين وما راحش تدخل لكم prime. شفتوا الحقائق، شفتوا انا اليوم انا شوفوا انا انسانه نحب نشوف الحق، parce que دايما دايرة في بالي بلي انا استطيع، انا نحقق، انا ننجح، انا نفرح، نبتسم، انا ننتصر، انا نصبح اعظم، اجمل، اطيب واروع، سأطور من ذاتي، انا نقدر نديرها، انا نقدر نغير، نرجع الاشياء جميلة ورائعة. parce que علاه نامن بربي، parce que نقولها قبل ما نبدا نقول استطيع باذن الله. بصح هاد الناس واش يديروا؟ حابين هما برك ينجحوا. فانا نقول لكم لا لا، ارواحوا تشوفوا في هذا الفيديو كيفاش تقدروا تجوا بالطريقة الصحيحة 100%. تبعتوا لي فيسبوك اللي حنخليكم الرابط تاعو في صندوق الوصف، فيسبوك تاع ماما اللي حتفهمكم، واي سؤال ما تجيبوه من المريخ تجاوبكم عليه. راح تكون بزاف متواضعة معكم وراح تفهمكم على ابسط الاشياء واضعف نقطة، لاصغر نقطة، لاكبر نقطة في الشركة راح تفهمها لكم كامل بادق التفاصيل. كي تكملوا تبعتوا لها، اكيد راح تعجبكم هذه الشركة، تبعتوا لها البطاقة البيومتريه تاعكم، تصوروها من الجهتين، ورقم الهاتف والعنوان تاعكم بالكامل لكم حابين تلحقون فيه الشركة. تدخل ماما ال système تسجلكم وتبعت لكم الكود تاعكم. ديروا الطلبيه الاولى اللي قيمة تاعها من 450,000 حتى ل 500,000 فقط، ما كاش اكثر منها. كي تلحقكم الطلبيه الاولى تبيعوها، تزيدوا ديروا طلبية واحدة اخرى قيمة تاعها 2,100,000. كي ديروها راح تربحوا هادوك المنتوجات، والشركة راح تمد لكم cadeau اللي هو قيمة منتجات قيمة تاعهم 600,000، تخلصوا عليهم غير 180,000. الطلبيه الاولى فيها تخفيض 20%، والباقي الطلبيات الاخرين فيهم تخفيض 30%. والشركة هذه دايما في كل شهر تدير. تخفيضات ودير promotion هايلة في المنتوجات في كل شهر. déjà راهي البارح كانت كاينه promotion وخلاصت، بصح في اخر الشهر هذا راح تزيد دير promotion واحدة اخرى. المهم حبيت نقول لكم هذه هي الشركه، كلش فيها ساهل، تواصلوا معايا ماما حتفهمكم كلش بادق التفاصيل. حاجة اخرى اللي راهي دير لي ازعاج كبير في الفيديوهاتي اللي حنقولها لكم دوكا، هي واش معناتها كي انا ندير فيديوهات؟ معناتها راني ندير فيديوهات باش نستقطب انا فريق وندخلو يخدم معايا باش يكون ناجح ويطور من روحه. ماشي معناتها تجي انت يا حبيبتي ولا تجي انت اخي تدخل للتعليقات وتقول لهم ارواحوا انضموا معايا. لا لا، هادو تاوعي انا، parce que انا اللي نتعب عليهم واني ندير في الفيديوهات باش يجوا ليا انا وماما هي اللي تفهمهم، ماشي تجي التعليقات تقول لهم ارواحوا انضموا معانا. ان شاء الله ما نزيدش نلقى هكا تعليقات parce que هادشي ولا يدير لي ازعاج كبير فقط. وربي غفور وربي كريم وراح يرزقنا كامل، وشدوا في ربي وهذا ما كان. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المثابرة والنجاح توأمان، الأول مسألة نوعية والثاني مسألة وقت.